Меня окутала, ты будто мой сорт марихуана. Небо в алмазах, лето летала. Ты моя baby, дочь карнавала. Двигайся, крошка, принцесса бала. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون، تحية كبيرة خلاص ليكم وكل تحية خاصة لحبيبنا أنس تينا و l'équipe تاعو و DZ Joker و l'équipe تاعو. يا خويا راكم فرحتونا، راكم فاجيتوا على قلوبنا أنا وآلاف الجزائريين. راي هذه ما تتنساش خلاص، راكم نحيتوا علينا غمة كبيرة كبيرة كبيرة. كنا مغمومين، كنا نسنحاو واحد الفشل المعنوي يا جماعة، لأنه شفنا هاد السلطات راي جندت ناس وجندت صوارد وجندت كل قوة تاعها باش تخوف الناس وباش تدخلهم في هذا التضليل، وتجي وانتم ما تخافوا من حتى واحد في قلب المعركة بعد في des Algériens في النص l'Algérie بعد، وتوقفوا موقف كيما هذا مع الشعب الجزائري يا جماعة. راي يشهد عليكم التاريخ والشعب ما ينساها لكمش خلاص. راكم وقفتوا وقفة تاع رجال تاع الصح، رجال يعني انك تفتخر انك جزائري وانه كان جزائريين كيما هكا. يعطيكم الف الف صحة كيما يقولوا. راي رجال مواقف، الدولة راي تزند في صوارد يا جماعة وتخسر الملايير باش تدير des affiches وتخلص ناس وتدير في الحفلات وتضلل في الناس وتهدد في الائمة مساكن. اسمع دير كيما كان sinon ينحيوك، وتهدد في الولات والاميار باش يعمروا les salles ويعمروا الاجتماعات. راهي قالت لها روحها يا جماعة، خلقت حتى قانون يا جماعة، قانون يعاقب بالحبس اللي يكون ضد هذا الاستفتاء وضد هذه الانتخابات ولا اللي يشوه صوره انتخابات. حتى ال jeune اللي دار Photoshop حكم تصويره يا جماعة تاع صوت صوتك وبدلها يلعب، راحوا دخلوا له للدار وراحوا جابوه la police وداوه. يعني هذه السلطة يا جماعة راكم تحديتوا كي شغل فرعون العصر، راكم تحديتوا ناس ظالمين. والله الشجاعة تاعكم واحد ما راح ينساها، واحد ما راح ينساها، لأنكم فاجيتوا. شوفوا الأجر اللي ديتوه، فاجيتوا على قلوب الناس، فاجيتوا على قلوب الناس. كنا نظن أنه الشعب الجزائري ça y est والناس كل ما تلومهاش خايفة، والناس كل خبزة، والناس كل الله غالب وش تحب لطفي. بصح انتم ما خرجتوا قلتوا لا، مازالوا كاينين الرجال ومازالوا كاينين الفحولة ومازالوا كاينين اللي vraiment vraiment يدافعوا على الحق. سبحان الله، أنا فكرتوني في الحديث تاع الرسول صلى الله عليه وسلم اللي يقول إذا رأيت أمتي، إذا شفت أمتي تهاب أن تقول للظالم يا ظالم فقد تودع منها. يا من عاش، إذا عدتوا تخافوا تقولوا لذاك يا ظالم، أنت ظالم، اسمح لي بس أنت ظالم. التما يقول لك لا خفتوا يا من عاش. DZ Joker يا جماعة في الفيديو تاعو قال لهم يا ظالم انت ما قرتنيش، يا ظالم انت اللي خليت الشباب يروحوا يحرقوا مساكن ويموتوا في الفلوكه، يا ظالم انت ما بنيتش سبيطارات، بنيت السبيطارات ما عندهم حتى معنى، لانك انت دليل انك كي تمرض تروح للمطار كما يقول، تروح تجري تروح تجي لسويسرا وتروح تجي ما نعرف وين. يا ظالم انت واللي معاك يا ظالم. هذيك الرجولة هذه تاع جزائري صح، السوحة هذا راجل صح، يا ظالم قالها. هذه هي أمة محمد صلى الله عليه وسلم، مش يهبط راسه ويدير الشيعة. يا جماعة الظلم راهو في فائدة المصلحة العامة، donc لازم نقدموا الظلم على الحق، لأنه الحق إيه مصلحة تاع ناس. لا يزيك بتمسخير، هذا ظلم ظلم. ولما تدعي وتدعي يا ربي فرج عليا، استعرف الصح كي ربي سبحانه يشوفك راجل وفحل وتقول له يا ربي هذا ظالم، كي تكون من أمة محمد وترجل التما ربي يفتح عليك ويستجيب ليك ويجعلك كيما نقولوا من العليين. بصح دركا مادامك راضي بالظلم يا جماعة ربي راهو ما يستجيبش خلا. إذا كنت أنت في ذاتك راضي بالذل فكون كما هاد الناس وقول له يا ظالم. ما قلتلكش كسر واحرق وفلق، لا لا، على الأقل قولها واستعرف. عن بالكم يا جماعة، نعم هاد الانتخابات ظلم. يقول لك في تعريف الظلم من استرعى الذئب فقد ظلم. اللي يجيب الأغنام ويحط عليهم المسؤول عليهم ديب فهو ظالم، هذا ظلم. راك راح تشارك في ظلم، راح تجيب ناس عن بالك vote مدرح وقاعدة تشوف في مترشحين ما يصلحوش، والله راح يطلعوا هذي ما يصلحوش، والله راح يطلعوا. راك جبت ديب في نص الاغنام فشاركت انت في الظلم. ربي يهدينا وربي يحفظنا برك يا جماعة، ربي ما يجعلناش نشاركوا في الظلم، وربي يعطينا ال courage تاع انستينا DZ Joker. تهلاو في رواحكم خاوتي وبارك الله فيكم وراكم فرحتونا. السلام عليكم. Окутала меня, окутала. Ты будто мой сорт.